Coucou البنات الزوينات المتتبعات ديالي، صباح الخير عليكم، نهاركم مبروك. كنتمنى تكونوا بخير وباحسن الاحوال. شكرا على الدعم ديالكم والتفاعل الزوين، كنشكركم على الكومونتيرات الزوينين اللي كيفرحوني ودعوات الخير ولا لا يخطيكم عليا وكنموش عليكم. وتبارك الله القناة ديال عائشة مالك طالعه، عندها جمهور داخل الوطن وخارج الوطن وكيكبر بيا وكنموت عليه لا يخطي عليا، وكنوجه ليه تحية خاصة من هنايا. وكنطلب حبابي يزيدوا يدعموا لي هاد القناة، ان شاء الله توصل المليون ونولي نتخلص على وليداتي الا بغى الله. وكنموت عليكم، سمحوا لي حبابي غبرت عليكم هاد الايام، طاري لي واحد المشكل كيخصني وكيخص وليداتي، مشكل ان شاء الله غادي يتحل هاد المشكل ونصرح لكم به ونعاود لكم. المهم هادشي اللي عطا الله والسوق حبابي اللي كاين كنشاركو معاكم، وحتى شي حاجة ما كنخبي عليكم. ولا كتب لي الله شي حاجة حبابي راه كلشي غادي نتشاركوه معايا وغادي نتقاسموه معايا. هاد الايام انا مشكلة يا حبابي وطالع لي الدم، والحمد لله الحمد لله على كل حال، الحمد لله. حق الشعب ديالنا خايب ملي كيشوف بنادم دخل سوق راسو ما كيخليوش كتجيك الضربة من اقرب ديالك. كاين الحمد لله على ود وليداتي باش ما يتسخسخوش وما يتعذبوش وما يتمحنوش وما يدوزوش داكشي اللي دزت فيه انا. غادا نصبر ونقاوم بما حن عليا الله ولا بما شاف فيا الله ان شاء الله. انا عارفه ربي كبير، ما خلقك حتى غير رزقك، ما غاديش يضيعك. الحمد لله. والصبر مفتاح الفرج، قد ما صبرت قد ما مزيان. ان شاء الله غادي نصبر وغنوصل لداكشي اللي بغيت بالارادة ديال الله والارادة ديال الحباب ان شاء الله اللي واقفين معايا وكيدعموا فيا وباغيني نوصل لداكشي اللي بغيت. كنقول لهم الله يكبر بكم والله يجازيكم بخير والله يخلي لكم الميمه الحنينه وتهلاو في الوالدة، حقاش هي كلشي. ملي علاش ديما شنقولها لكم، حقاش انا ماشي ما عنديش امي، مشات لي وانا صغيرة عندي شي 3 شهور ولا شهرين، وبقيت مع الاب ديالي وكبرني وتا هو تعذب عليا الصراحة. كانت عندي ديك الساعة شي 3 شهور وراجل بوحدو باش يشدك ويردعك ويديرلك les couches ويكبرك ويراربك، كتكون شوية صعيب الحال. والحمد لله. علاش كنقول لكم تهلاو في الوالدين ديالكم، انا طاحت مني امي، تحرمت بزاف ديال الحوايج، ما عشت بزاف ديال الحوايج، شفت بزاف ديال الحوايج وما درتهمش بزاف بزاف. كنشوف هاد الدريات غادي مع مواتهم كيتقداو داكشي، تنقول شو مني ولات وليداتي، حسيت بناقص بزاف ديال الحوايج ماشي هما هادوك ملي ما كانتش معايا امي. والحمد لله عندي وليداتي، دوك هو الربح راس المال، دوك هما فضل الله. وكنموت عليكم ونهاركم مبروك. شي شوية انا معاها. Coucou البنات صحاباتي المتشبعات الزوينات ديالي، كما كتشوفوا انا دابا خرجت غادا للسوق وغتشاهدوا كلشي معايا. خويا المرضي الله يحفظك، وتشاهدوا كلشي معايا حبابي، واللي كاين كنشاركو معاكم وحتى شي حاجة ما كنخبيها عليكم. وكنموت عليكم ونهاركم مبروك. الدنيا صابحه منورة حبابي كما كتشوفوا، ونموت عليكم وصباحكم مبروك احبابي. وتفاعلوا ليا مع هذه القناة ان شاء الله توصل المليون. وكما قلت لكم دابا انا غادا للسوق، غنمشي للسوق وديري له واحد الدري والدربنا دايرين ليه مقلب. اتفقت انا ويونس غنمشيو دابا غنديروا ليه واحد المقلب زوين تشبعوا عليه شوية ضحك. بعدا مشيت للسوق، حيد عليا تماره، ندير غديوه الطيب ونهبط ليه نديروا المقلب وغتشاهدوا كلشي احبابي. وكنموش عليكم ونهاركم مبروك. شي شوية نتوما. وكما قلت لكم حبابي انا شريت هاد العصا، ما جبتش التليفون. شريتها ب 3600. جمعت لها وشريتها ليا حبابي باش نبقى نصور نحط لكم فيديوهات، ما كنلقاش لي يشد ليا التليفون. بعد هادي غادا تعاوني شوية باش ما نبقاش نزعزع في الفيديوهات وداك الشيء. وكما قلت لكم غادا نمتعكم معايا ان شاء الله، خاصة الله يوقف معايا والحباب حتى هما ان شاء الله. ربي راه واقف معايا، راه ما كيبان لي انا راه واقف معايا سيدي ربي الحمد لله. ها مني كناكل وكنشرب وكنفيق ونمشي ونهدر، ها من فضل الله داك هو الربح وراس المال. وشو شوية انا نرجع دابا للدار نطيب ونبدل ونديرو المقلب ونحط لكم الفيديو، الله معاكم. وكما قلت لكم النوارات ديالي البنات الحبابات الزوينات الامهات الاباء اخاء اخوات كبير صغير، كنموت عليه انا كاع اللي كيكبر بيا انا كنكبر بيه من الصغير حتى للكبير. كنموت عليكم وكنوجه لكم تحية خاصة من هنايا، وحسن لي الشرف نتلاقى معاكم ونهضر معاكم ونتراسل معاكم، وكنموت عليكم والله يخطيكم عليا. وكما قلت لكم انا جيت من السوق، هبط جبت شوية الفرخ ومشى هي نطيبو بالزبيب والبصله. كما شفتوا ديك النهار بغيت نديرو بالزبيب والبصله وما كتبش ليا ندير الزبيب ودرت الزيتون وزدت معاه خيزو. دابا غنديرو هو البصله والزبيب، مشهيه ناكلو. مشيت عند واحد المراة لقيتها مطيبه، قالت لي راه الفرخ كيجيو البصله والزبيب زوينين، وتشهيت نطيبو على حقه وطريقه لوليداتي وبايديا. عندنا هنا شوية الفرخ والزبيب، تومة، ورقة سيدنا موسى، عطريه ديال الحوت، ربيع ومعدنوس، خرقوم ديال اللون، شوية الصلصه ديال الصوجه مليحة، وشوية زيت العود، وثلاثة البصيلات، والقويميله فاش غنطيبو. وقبلوا على موجود احبابي، وكنتسنى شي كومونتيرات زوينين وشي دعم زوين. وراه عندي لكم اليوم واحد المقلب كنتمنى يكون في الاعجاب ديالكم، ولا لا يخطيكم عليا والله يكبر بكم. وشي شوية انا معاكم. وكما كتشوفوا البنات درنا العطريه، درنا الحوت، كلشي التوابل، الثومه، غنديرهم دابا فوق البوطه. نشرب شوية العطريه باش نروي ونلوح البصله، قطعت حتى هي وشي شوية الثومه معايا، وقبلوا على موجود احباب. على النار برصطوا لي راسي والله حتى نجمع نمشي بحال تحسن لي. اقول اش من بديل، اش من بديل، غادي يجي كريدي، هذا كريدي. وانت ولفتيهم الكريدي. واش غندير لهم عايشه؟ اش غندير؟ قولي لي اش غندير؟ ما كاين ما يدار. شحال تعطي دابا؟ شحال تعطي دابا؟ والله تنعطي مسمن ووسط، والله ما نجبد الصداع. هادشي غيبقى يضحك، والله حتى غيبقى يضحك. ويديك الله باي، قلت لك والله حتى غيبقى يضحك. الله دبر عليا غنضحكك، دبر عليا غنضحك. دبر عليك انا شي عندك دبر عليك، نبين لك؟ دبر عليا، يلاه بين لي. انا غنبين لك دابا. سير رايح عارفين. والله حتى غنبين لك. اش تبين؟ وغنبين لك ونضربو ثلاثة المسمنات وعقلي هذا خاينه ثلاثة المسمنات. صاحبي تنعرفو انت شغلك. ما كنعرفو ما كيعرفنا. يا فراسك صافي. شحال تعطي دابا؟ شحال تعطي؟ خويا ما عندي ما نعطيك، العاطي الله. واقولي شحال تعطي؟ والعاطي الله ما عندي ما نعطيك. واقول تعطيني بوسه. انا نعطيك 100 درهم. الصباح هذا انت شنو عارف ولا ما عارف؟ تمرقل بيا الصباح. ما عرفتيش الصاحب، كنعرفك الصاحب. ما درتي التجميل وش عجبك الصباح هذا الساعة ولا عالي هذا صحيبي. ماشي عالي ولا عالي يا صاحبي؟ صاحبي والله ماشي عالي يا صاحبي. لا سميتك عالي يا خويا. اسمح لي يا خويا، لا مش اسمح لي تشابهتي. الله يعينك اخويا، اسمح لي يا خويا تشابهتي. صاحبي والله تشابه لي مع الدرب صحيبي، انا مع الدرب صحيبي. وصاحبي ضربتي الصفيقه ما كيعرفكش، وما كيعرفك. وصاحبي راه هو بغى يدير لي الدار. وانت شوف غدا هادشي كتبردهم في بنادم. والله حتى هو كتجاب الكريدي لواحد. عالي عالي ماشي عالي. ويلي. ملايون. والله تلعاود السم. اويلي بنتي لي بحال والله تسطيت. تلعاود السم. والله حتى بنتي لي تسطيت. يلا بين لي نشوف. هاد المرة غتجبد معايا انا الصداع. والله يلا بين لي عاوتاني نشوف. الطوني كاين اخويا عندك. وتعالي وتتقول ماشي عالي. معاك اصاحبي والله ترى. تعالي وتتقول ماشي عالي. ماشي عالي يا صاحبي. وعالي وهذا. وانت والله ما عالي انت ما وعالي يا صاحبي. ولا الشيطان اصاحبي. اسمح لي يا خويا، اسمح لي. والله يلا حشومه. اسمح لي الله يحفظك. والله يلا حشومه عليك. دير اش من قلة الصواب. الله يرحم لك الوالدين الله يحفظك. انا ها تفطر على خاطرك، فطر على على خاطرك. وجهك الله والله. يحفظك اخويا. جوج مرات ما كنعرفو ما والو كيقول لي عالي وانا ماشي تيقول لي عالي. انا صاحبي عالي. والله اختي ما عالي، انا ولد عالي السلطان. خويا. وما عادش اخويا الدراجة ما فهمت فيه والو. عالي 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 كيصافي الدري. لا اله الا الله محمد رسول. واش كيعرفوا؟ ما بقيت فاهمه والو انايا. دغيا باق الدري كيفطر حشومه. تيقول لك عالي راه قلب وجهه شاف راسو باش يتحنكات ولقى كاس الريب. وماشي عالي. وهو واش انا صحيبي ولا انتي؟ عشيري هذا ولد وعلاش معايا. غيقلب عليك وجهه؟ ها؟ علاش غيقلب عليك؟ عطيتهم زوج الفرقة الثالثة. طيقوا بنتي لي تخيل. الثالثة الثالثة الثالثة. والله حتى بنتي والله لي انت غتشوفي تسطيتي يا صاحبي. الثالثة. راه ما راكش والله مشات. حتى الثالثة. باغا تعطيني نمشي بحال المكانة، تعطيني المكانة. داك المكانة باش آه. تصرفق واحد. الثالثة. لا لا ما نلحقش المكانة. الله يحفظك. زعما انت واعر شنو الدرجة؟ ماشي واعر ماشي واعر ماشي واعر ماشي واعر. حنا تنضحكوا هذيك هي التصرفيقه لا تنهند عليك. تنعطيك. هداك الله راك كاع الدري ملويه وانت كتقول هاي لي الثالثة دابا، هاي الثالثة. حشومه عليك والله شا عيب عليك. والله شا عدو هذا راه حشومه هادشي. وكبير حالي وبالصباع والصرفق واحد. والله انت بالصباع والصرفق والله تركز معاك. بالصباع والصرفق واحد. واخويا واخويا. صاحبو عالي. هذا ماشي عالي. والله انت من قبل والصرفق واحد يا صاحبك انت. ماشي عالي تا. اوه شكون هو اللي كيمريح ليه؟ وانت والله ما تفاك معاك اليوم ماشي يجوا البوليس. يلا نمشيو انا وياك ديالي. والتعالي الدنيا ديالي. والتعالي تتمرقل فيا. والتعالي تتمرقل فيا. كنفطر ديال لي الكانا. تعالي أخويا. كنفطر ديال لي الكانا. جيت باغا تشري سربيه بغيت ولا انا واحد خاين اخويا. يا راس عشيري انا. شبهتيني والله تتشابهتيني. لا عالي والله تعالي. والله تتشابهتيني. بغيت لي راس هذا اختي. ما يجيش. اسمح لي يا خويا، اسمح لي اسمح لي. لا اله الا الله فايكو غتدبر لينا على جمعنا راسنا وانت واش كتصرفق الدري ما كتعرف واش بغا شي صاحبي ضرب شي حاجة مشي صاحبي عقل بوجهي. ماشي صاحبك ولا قال صاحبي. ما شحال وما كنعرفكش. وصاحبي. ولا كيقول لك باغي دير لي رزقي. شنو ديري راسك؟ باغي نشري زربيه وباغي دير لي رزقي. وحنا مريحين كنبيعو ونشريو وشوف عالي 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 وانت الدري راه ماشي هو راه عالي ماشي هو ولد راه الحي هو كاع. راه هو انا هو قلت لك هو هو الثالثة ولا ماشي الثالثة؟ شوف هاد المرة غدير، هاد المرة غدير بحال هكا راه والله ما غتلقاني. والله والله ما غتلقاني. رابعة. راه حشومه هادشي عاد. انا غنبيع.